لي زونتيفونجيك est une autre classe تاع لي ميديكامون اللي لازم تعرفوها كو فو سواي ستاجير ولا ايتوديون ولا فوندور. وتانيك مليح تعرفوهم باسكو كاين بزاف الامراض خاصه تاع الجلد اللي يقيسوهم لي شامبينيون كسوا لي شامبينيون ولا الفطريات. دونك في هذا الفيديو نهضروا على لي زونتيفونجيك وشنو هما لي زونتيفونجيك وقتاش نستعملوا لي زونتيفونجيك وكيفاش نستعملوا لي زونتيفونجيك وكما العاده نهضر على لي موليكول ولي جينيريك اللي كاين في المارشي الجيريان افيك لي زيكزامبل بيان سور. Alors, تبع معايا. السلام عليكم، مساء الخير. Je m'appelle Saad, je suis interne en médecine et vendeur en pharmacie entre temps. Si c'est la première fois تشوفني في هاد لاشين ندير دي فيديو مع لي زيتيديون لي ستاجير والخدامين كسوا في الدومين ميديكال ولا لي زوتر دومين. وثاني كندير دي فيديو على الادويه اللي كاين في لا فارماسي كيما هادي. دونك سي سا فوز انتيريس ابوني وبارطاجي لا فيديو هادي مع كالكان اللي تو بونس راح تعاونو. الور كي نقول لي زونتيفونجيك ولا مضادات الفطريات بالعربيه، هادو هما لي شامبينيون الفطريات يقيسوا بزاف الجلد والاغشيه، صادير كو يديروا بزاف امراض تاع لي لا بو لا ميكوز. سي بور سا نلقاوهم بزاف الادويه تاع الديرماتو والادويه تاع الجينيكو. الور دوك كي نبدا نهضر على لي زيكزامبل تاع الادويه نفهمكم ابوبري وشنو هما الامراض هادوما وشنو الادويه لي زونتيفونجيك اللي ملاح ليهم. وكيما نقول ونعاود انا ما نشجعش على لوطوميديكاسيون، هادو الادويه مليح تعرفهم برك باش يعاونوك في الخدمه ويعاونوك ديشيفري ويعاونوك تعرفهم كثقافه عامه. لازم دائما تسقسي الطبيب قبل ما تستعمل هاد الادويه، سقسي الطبيب ومن بعد سقسي المجرب. لا بروميير غروند فامي تاع لي زونتيفونجيك نبدا نحكي عليها هي لا فامي تاع لي زازولي. كيفاش تعرفوهم في لا فارماسي؟ اللي يخلصوا بازول. نبداو بفلوكونازول. فلوكونازول تلقاوه سو لي نون دو ميكوزون ولا فلوكون ولا فيرسات. تلقاوه اون كومبريمي 50 ملغ 100 ملغ 150 ملغ و 200 ملغ وكاين ميم اون انجيكتابل. الور هدايا يستعمل كونتر لا كونديدوز. لا كونديدوز هذه يعيطوا لها بالعربيه داء المبيضات. دونك يقيس بزاف لا ميكوز بوكال ولا ميكوز فاجينال. وثاني يستعمل في دي ديفيرونت انفيكسيون تاع لي شامبينيون، يعني كاين بزاف دي شامبينيون الفطريات هذوما كاين بزاف كسوا تاع الجلد ولا تاع الاغشيه يستعمل بزاف فلوكونازول كونترهم. الور لو مود دومبلوا ولا لا بوزولوجي تلقاو سا ديبون النوع تاع الشامبينيون. دونك الطبيب هو اللي يعرف شنو هو النوع تاع الشامبينيون اللي قاس المريض. دونك الطبيب يعرف شحال يعطيه الدوزاج. اون جينيرال ان كومبريمي تاع 150 ملغ ابري لي ريبا. لي زيفي سيكوندير تاع هذا اون جينيرال يمد دي سيفالي ودي فوميسمون، تما يعطي الصداع والغثيان كما يقولوا. وثانيك ما يمدوش للمراه الحامل يعني لا فام اونسانت ما تاخذوش. وثانيك اللي عندهم الرجي لهذا الدواء ما ياخذوش الدواء هذا. الوغ لا دوزيام موليكول اللي نهضر عليها هي ايكونازول. ايكونازول نلقاوه في بليزيور فورم. نلقاو لا كريم 1% دونك فانازول. نلقاو ثاني سوليسيون دو بولفيريزاسيون اسمها 1% بيفاريل. نلقاو ثاني ايكونازيل ستان لي 1%. ونلقاو ثاني ايكوفار اوفيول هضرت عليه في لا فيديو تاع الجينيكو. الوغ ليكونازول يستعملوه في كالكو انفيكسيون تاع لي شامبينيون هادو تاع الفطريات كيما باغ اكزومبل لي ديرماتوفيت تاع لي زورتاي تما ما بين الاصابع وثاني تاع الاظافر يستعملوه بزاف. وثانيك كيما هضرنا في الفيديو تاع لا جينيكو يستعملوه في لي انفيكسيون فاجينال. وثانيك يستعملوه عند لي بيبي كيما نقولوا حنايا اللي يتهراو اللي يديروا لهم دي شامبينيون من لاكوش اللي تكون مشمخه يستعملوا ثاني فيه فانازول. الور لو مود دومبلوا تاعها يستعملوهم الايكونازول يستعملوه لمده 7 ايام ولا 14 يوم. وقبل ما دير ليكونازول اذا كانت لا كريم ولا لو لي لازم تنشف مليح، يلفو بيان سيشي قبل ما تستعمل الايكونازول. لو سول ايفي سيكوندير اللي تقدر تلقاه هو انه تقدر تكون بغولور، يقدر كي يستعملوا لاول مره يحرقوا شويه مي سيرار وين يكون هذا ليفي سيكوندير. الور لا بروشين موليكول هي فلوبندازول. فلوبندازول نلقاوه سو لي نون دو فلوفيرمال ولا فلوفيربيان ولا فلوموكس. نلقاوه اون كومبريمي 100 ملغ ولا اون سيرو 40 ملغ بار مليلتر. الور هذا وشنو ستان فيرميفوج كما يقولوا هنايا بالعاميه يقتل الحنوشه. الور كاين بليزيور تيب تاع لي بارازيت اللي يقيسوا لانتيستان كيما لي زوكسيور ولا لي زاسكاري. سي كاريمون مخدومين شغل حنوشه صغار. تلقاهم اون جينيرال لا مامون ولا تلقاهم كي تقيا وليدها ولا كي يوسخ وليدها تقول لك لقيت له الحنوشه. دونك هذا هو لو ميديكامون الاكثر استعمالا. دونك كيفاش يستعملوه هي سا ديبون وشنو هو البارازيت اللي قاسو. بصح اون جينيرال يستعملوه لي زادولت ان كومبريمي بار جور ا رينوفلي ابري 15 جور. والاطفال الاقل من 6 سنين يشربوا اون كويير من لو سيرو ا رينوفلي ثاني ابري 15 جور. الاعراض الجانبيه اللي يقدروا يبانوا فيه هي دي دولور ابدومينال، يقدر يدير لك سطر في الامعاء
مي بصح سي رار. الوغ لا بروشين موليكول هي لا ميترونيدازول. ميترونيدازول تلقاوها سو لي نون دو فلاجيل ولا فلازول ولا ايموزول. نلقاوها اون كومبريمي 500 ملغ ولا 250 ملغ ولا اون سيرو 4% ولا اون اوفول، هضرنا عليها في الجينيكو. دونك لي زانديكاسيون تاعها سي ان اونتي بارازيتير. هذا الميديكامون سي ان اونتي بارازيتير. اون جينيرال كاين واحد لي بارازيت يقيسوا الانتستان واسمهم لي زاميبياز، ولا يقيسوا لا بارتي فاجينال كيما تريكوموناس هضرنا عليها في الجينيكو. وثانيك لي جيرم انايروبي. لي جيرم انايروبي تسمى اللي ما يلحقهمش الهواء، دونك كيما لي زابسيدونتير. اون جينيرال تلقى لو مالاد عنده لابسي وتخرج حاشاكم رائحه كريهه من فمو، دونك هذاك لازم تمدوا له ميترونيدازول. دونك لو مود دومبلوا سا ديبون لا مالادي. لو ميدسان يعرف شحال يمد لو دوزاج تاع لو ميترونيدازول. اون جينيرال لادولت يدي 1,5 غرام بار جور ولونفون يدي 500 ملغ بار جور. الوغ لي زيفي سيكوندير تاعو من داك يدير لي فوميسمون وثانيك ان مونك دابيتي. دونك وثانيك لا فام اونسنت غير في الضروره تقدر تستعمل لو ميترونيدازول. الوغ مازالوا دوطر موليكول تابعين لا فامي تاع لي زازولي كيما لو سيرتوكونازول لو كيتوكونازول وثاني لو ميكونازول. هادوما راح نهضر عليهم بالك كي ندير فيديو وحدها على لي ميديكامون ديرماتو. دونك قبل ما نكمل لو ريست تاع لي ميديكامون، الا راك تستفاد من هاد لا فيديو ديرنا جيم، ديرنا ابوني وبارطاجي لا فيديو هاديه مع كالكان اللي تو بونس راح تعاونو. الوغ كاين دوطر زونتي فونجيك ماشي نيسيسيرمون يخلصوا بازول. راح نعطي كالكو زيكزامبل كيما باغ اكزومبل تيربينافين تلقاوها سو لي نون دو لاميزيل ولا لاميداز ولا تيربيل ولا تيربيفين. تلقاوها اون كومبريمي 250 ملغ ولا اون كريم 1%. الوغ هاديه الي تري افيكاس ا مون افي، الي تري افيكاس كونتر لي ميكوز تاع لي زورتاي تما تاع الاظافر وتاع ما بين الاصابع. سورتو الناس اللي تتوضا بزاف وما تنشفش الارجل ديالها، يعني كاين بزاف. هذه لاميداز ولا لا تيربينافين اللي تري افيكاس. لو مود دومبلوا تاعها لا كريم تستعملها خطره في النهار ولازم تنشف مليح البلاصه قبل ما تستعملها، ولا لو كومبريمي سي ان كومبريمي بار جور سا ديبون شحال لو تريتمون تاعو. الوغ الاعراض الجانبيه الا استعملت الكومبريمي، الا الطبيب عطاك لو كومبريمي اون جينيرال في المده اللي تكون تتناول فيها الدواء يقدر يصرى لك ان شونجمون دو غو، مي بصح سي ان بو رار. الوغ لا بروشين موليكول هي لا بيرونتال. بيرونتال هذا تلقاوه سو لو نون دو المنتوكس في المارشي. تلقاوه اون كومبريمي 250 ملغ وثاني كون سيرو 125 ملغ. هذايا الاستعمال تاعو كيما في لي فيرمال سوا دونك تاع الحنوشه كيما يقولوا لي زوكسيور ولي زاسكاريس هذوما الحنوشه. تانيك المنتوكس يتمد كيف لو مود دومبلوا تاعو كيفاش. لادولت ياخذ 6 كومبريمي ا لا فوا ا رينوفلي ابري 15 جور، ولونفون اون جينيرال ياخذ اون كويير ولا اون دومي كويير ا ميزور ا رينوفلي كيف ابري 15 جور. الا دار لك اعراض جانبيه يقدر يدير لك شويه لي دولور او بيان يدير دي فيرتيج، مي بصح سي ان بو رار. لا ديرنيير موليكول اللي نهضر عليها هي لا غريزيوفلوفين. نلقاوها سو لو نون دو فونجينال. نلقاوها اون 150 250 و 500 ملغ. مي جاب لي ربي راح يحبسوا لا كوميرسياليزاسيون تاعها، مي انا نقولها لكم برك باش تعرفوها. هذا فونجينال يقتل بليزيور ميكوز و بليزيور شامبينيون اللي يجوك سواء في الامعاء ولا في لابو ولا ما في الاظافر. لا بوزولوجي تاعو الطبيب اللي يعرف فو جوست سافوار بلي هذا لازم يتمد مع كاس كبير تاع الماء ويتشرب وسط الاكل. هذا لي زيفي سيكوندير تاعو يقدر يعطي الصداع ويقدر ثاني يعطي النعاس. مازالوا دوطر اونتي فونجيك كيما لونفوتيريسين بي اللي معروفه واسمها فانجيزون، يستعملوها بزاف بور لي زافت كيما لا ميكونازول ثاني اللي راح نهضر عليها لي كونديدوز بوكال. وثاني مازال واحد اخرين كيما لا نيستاتين ولي زوتر اللي هضرت عليهم بالك نهضر عليهم با فيديو تاع لا ديرماتو الا درت وحده. الوغ سيتي با ترو ديتايي، سيتي بوكو بلوس براتيك كو تيوريك. الا راكم حابين فيديو تيوريك قولوا لي ينسي نديرها انا، يا نعطيكم فيديو فيها دو بونز اكسبليكاسيون تاع لي بارازيت و لي شامبينيون و لي زونتي فونجيك. سينون شوفوا لي زوتر فيديو اللي هضرت على لي زوتر ميديكامون. à la prochaine, bonne nuit.